كاين اللي كيتبدل عليه الحال وكيبقى راجل، وكاين اللي غير كيشوف الفلوس كيولي شماتة. بنانيتو ودليليحة كانوا كتر من خوت، كبروا في الزنقة، قسموا الخبز واتاي، وتعاهدوا باللي الدنيا واخا تعطي الواحد فيهم عمرو ينسى صاحبه. كانت النية هي كل شيء، وكان الطموح كيجري في دمهم. ولكن النهار اللي ضحكات فيه الدنيا لبنانيتو تبدل كل شيء. الفلوس عمات ليه البصيرة، والطوموبيل الفخرة خلاته يشوف صاحبه دليليحة غير شمكار في الزنقة. في واحد النهار ديال الشتا، بنانيتو رش الماء على صاحبه اللي كان كيدفع كروسة ديال الخضرة، ودار راسو ما عرفوش، نكر العشرة ونسى اللي كان كيهزو في كتافو. ولكن الدنيا دوارة يا صاحبي، بنانيتو طغى ونسى باللي اللي عطى يقدر ياخد، وفي اللحظة اللي خسر فيها كلشي لقى راسو بوحدو في الزنقة اللي هرب منها. الفلوس كيدوزو والمناصب كيزولو، وكيبقى غير وجه الله وفعايل الخير. تعلموا باللي الصاحب اللي كان معاك في الضيق ما خصكش تنكرو ملي يجي الفرج. انتي ولا انت، الا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.